وكان هنا مجلس حسيني وبمناسبة استشهاد فاطمة الزهراء عليها السلام. الرواية الثانية نرجع ونقول كتبونا بالتعاليق اللعنة على قاتل الزهراء. والمجلس كان كلش مبارك، وبعد انتهاء المجلس انا هنا استوقفني اللي هو صاحب العزاء من بداية المجلس النهاية هو كان بس يبكي، وانا هنا سألت اذا شفت اليوم هنا الفطرة شو ترجح هذا السبب؟ انما يدل على اكل الحلال والمسير في طريق ال محمد. اليوم اذا نجي السيد محسن، شو يعني للحسين؟ شو يعني لك الحسين يا سيد ابا محسن؟ عبد الله، يا ابا عبد الله، يعني انت خليت كل السؤالات تسالني عن الحسين. انا اريد شو يعني السيد محسن الامام الحسين. الحسين الحياة، من غير الحسين ماكو حياة. إن الإمام الحسين لا يمتاز فقط في القتال، وإنما امتاز بالإنسانية والتضحية والفداء. يعني أنا هسه طبيت البحر وغرقت بحر الحسين. إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. لبيك يا أبا عبد الله. اذا اليوم سيد محسن صار عنده يعني شيء معين وضاقت به، شو يقول؟ هذا الشيء يعني انت تقوله دائما تردده، احنا نستفاد منه، اللي يشوفك يستفاد منه. يا أبا عبد الله، احنا هاي الدمعة هاي السليمة هاي مهمة كلش، لا، مهمة والله.